السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال انتيغرال دوبل اي تريبل على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا شونجمون دو فاريابل. الوغ في انتيغرال سامبل، انتيغرال عادي كنا كنديروا شونجمون دو فاريابل سي سامبل، كنعوضوا اكس بدلاله واحد الفونكسيون، بدلاله او ولا بدلاله تي ولا بدلاله اي حاجه. اكزومبل باش نفهموا. الوغ عندنا واحد الانتيغرال واحد صفر، اكزومبل بحال هكا اكس او كاري زائد خمسة. الوغ حنا نحاولوا اننا نديرو واحد الشانجمون دو فاريابل. اش كنا كنديرو؟ كنقولوا اون نابوز اكس كيساوي لنا واحد الفونكسيون بدلاله داك اللي بغينا نديرو فاريابل بحال تي. الوغ حنا نديرو تي، الوغ كتساوي لنا الين تي. صافي اون نابوز اكس ايكال الين تي، حنا بغينا نديرو اكس كتساوي لنا الين شانجمون دو فاريابل. صافي الوغ اشنا كنديرو؟ كنا باش نجبدوا هاد القيمه ديال دي دو اكس، راه ماشي كنديرو دي دو اكس كتساوي، ماشي كنا كنديرو دي دو اكس كتساوي دي دو تي ونحطوها هنايا نيشان. لا، اش كنا كنديرو؟ كنشدو هاد دي دو اكس كنديرو لها الاشتقاق ديالها، كتساوي لنا الاشتقاق ديال هذا الين تي، الاشتقاق ديالو فوا دي دو تي. شحال كتساوي لنا دي دو اكس؟ يعني كتساوي لنا الاشتقاق ديالها اللي هي واحد على تي في دي دو تي، وكنعوضو دي دو اكس كنعوضوها بواحد على تي دي دو تي ونعوضوها هنايا، والتي كنعوضوها اكس كنعوضوها بالين تي. صافي يعني كنشدو هنايا. الوغ هنايا اكس باش نعوضوها الين تي الكل او كاري والسي اثنان ما نساوهاش بلس 5 راه كونستونط. كلشي هادشي كامل راه عندنا في دي دو اكس، يعني هادشي كامل في واحد على تي فاش في دي دو تي. حنا درنا شونجمون دو فاريابل، ولي بون كي كنا كنديرو لهم سي سامبل. كنقولوا اون اكس، اون ا اكس في الحاله فاش كتكون اكس كتساوي لنا واحد، بغينا نبدلو هاد لي بوغ لهنا. في الحاله ديال اكس كتساوي لنا واحد، يعني ان الين تي، لان اكس كتساوي لنا الين تي يعني كتساوي لنا واحد. وفوقاش تي كتساوي لنا واحد الا كانت تي كتساوي لنا اكسبونونسيال، ياك بعدا، لان عندنا واحد العلاقه ديال الين ديال اكسبونونسيال واحد كتساوي لنا واحد، الين ديال اكسبونونسيال ا كتساوي لنا ا. هنا الين ديال اكسبونونسيال عاديه راه هي اكسبونونسيال واحد كتساوي لنا واحد، يعني ان تي كتساوي لنا اكسبونونسيال. الوغ حنا جبدنا لي بوغ الاولى ديال اكس كيساوي واحد، ها اكس كتساوي واحد باكسبونونسيال كنجيو نعوضوها هنا، ها هي او اكسبونونسيال ديالنا. قلنا ا وكنجيو قلنا ا اكس ايكال، هادشي تذكير، اكس ايكال زيرو. كنجيو لهنا كنديرو الين تي ايكال زيرو. فوقاش الين تي كتساوي زيرو الا كانت تي شحال كتساوي واحد، كنجيو لهنا ونعوضو واحد. ها حنا درنا شونجمون دو فاريابل من هنا لهنا. يعني اشنو تغير؟ دي دو اكس غيرناها لواحد على تي فوا دي دو تي، ماشي غيرناها دي دو اكس دي دو تي، لا غلط. دي دو اكس حولناها لواحد على تي دي دو تي. صافي لي بون تبدلو. الوغ كنلاحظوا ان لي بون تبدلو. نفس الحاجه بالنسبه للانتيغرال دوبل، اكس عوضناها بالفونكسيون ديالها شي سامبل الين تي. الوغ دابا نمحيو ونفهموا دابا الشونجمون دو فاريابل بالنسبه للانتيغرال دوبل كيفاش غنديروا لهم. علما ان انتيغرال دوبل عندنا دو فاريابل ماشي فاريابل وحده، عندنا دو فاريابل اكس و ايكغيك، يعني عندنا مشكله فيهم. يعني ان اكس كنقولوا اون نابوز اكس كيساوي لنا واحد الابليكاسيون ديال يو بحال هكا، و ايكغيك كيساوي لنا واحد الابليكاسيون ديال في. ياك كل واحد فيهم كنديروا اش كيساوي لنا اكس بحال قلتي اكزومبل اكس كيساوي الين يو، ياك كتقول اون نابوز، و اون نابوز ايكغيك كيساوي كوسينيس في. صافي كتكون هذه واحد الفونكسيون بدلاله في، وهذه كتكون واحد الفونكسيون بدلاله اي اللي كتبوزي حتى في الاول باش تخدم التمرين. صافي هذا الشيء راه تفهموه مزيان البارتي الجايه. الوغ عندنا اكس و ايكغيك كتساوي لنا او، يعني ان جوج هادو كنديروهم بحال هكا، يعني ان اكس و ايكغيك كتساوي لنا واحد التطبيق اللي كيكون هنايا نتاع يو في، واحد الفونكسيون يو في. صافي هذه الكتابه هي هذه اللي عندنا هنايا. الوغ دابا المشكله صافي حنا لقينا اكس و ايكغيك. صافي ان بوز اكس كتساوي كوس اون سينوس كتساوي كنجيو الفونكسيون كنعوضوها. دابا المشكله هذا دي دو اكس و دي دو ايكغيك شحال كيساوي لنا؟ سي سامبل، كاين واحد القاعده اش كتقول دي دو اكس على دي دو ايكغيك كيفاش نجبدوهم. سي سامبل كتساوي لنا الديتيرمينون ديال جاكوبين، كنوزو هكا جاكوبين نفهمو شكون هو جاكوبين، الديتيرمينون ديالو الديتيرمينون ديال جاكوبين ديال يو في، ياك فوا دي دو يو على دي دو في. صافي
فوا دي دو او فوا دي دو في. ولي بون راه سي سامبل، راه كنجبدوهم عادي كيما كنا كنجبدوهم في شونجمون دو ان فاريابل صافي. بالنسبه كنجبدوهم بالشكل كما درنا في البارتي فايته، نرسموا الشكل بالنسبه للشونجمون اون كوردوني بولير والمسائل ديالنا. الوغ هذا الشيء كامل نفهموه مزيان بالتطبيق نطبقوه هنايا. ها هما العلاقه كما كتشوف، هي العلاقه الرئيسيه ديال هذه ديال شونجمون دو فاريابل فاريابل بالنسبه للانتيغرال دوبل. الوغ كما كنشوفوا لي بورن كيتبدلوا، عندنا هنايا واحد دلتا ولا تي. الوغ اف دو اكس ايكغيك، هاد اكس ايكغيك كما قلنا كنعوضوها بواحد لا فونكسيون يو في، ها هي اكس ايكغيك عوضناها بواحد لا فونكسيون يو في فوا هاد دي دو اكس دي دو ايكغيك قلنا كتساوي الجاكوبين ديال يو في فوا دي دو او على دي دو في. داكشي عندنا هنايا، يعني ان هذا حيت كنديرو شونجمون دو فاريابل كيتحول لهذا. الوغ دابا نشوفو شونجمون دو فاريابل بالنسبه لو كوردوني بولير. الوغ بالنسبه لو كوردوني بولير ها هي التيوريم خاصها تحفظ. اون بوز اكس كتساوي لنا واحد الابليكاسيون، هنا اكس كتساوي لنا غو كوس تيتا صافي، ايكغيك كتساوي لنا غو سينوس تيتا. حنا كنبوزيو هذا، يعني ان اف دو اكس تي كنعوضو اكس بالقيمه ديالها هي غو كوس تيتا، و ايكغيك كنعوضوها بالغو كوس تيتا. دي دو اكس في هاد الابليكاسيون هادي دي دو اكس على دي دو ايكغيك شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الجاكوبين ديال هاد تنحسبوها نلقاو غو فوا دي دو غو فوا دي دو تيتا صافي. هذا هو الجاكوبين، وهذا هما لو فونكسيون اللي درنا لهم شونجمون دو ان فاريابل غير صافي، ان شونجمون دو فاريابل. الوغ نمحيو باش نفهمو مزيان منين جاونا هاد غو هاد المسائل. ندير واحد المراجعه بالنسبه لميكانيك دو بوين ماتيريال، الشيء راه قريتوه في ميكانيك دو بوين ماتيريال. الوغ عندنا واحد لو كوردوني بولير، حيت سمع بولير يعني اكس و ايكغيك فقط اللي كنخدموا عليهم، يعني اكس و ايكغيك. الوغ عندنا هنايا هذا هو المستقيم، هذا هو اللي كنقولوا له غو، هذا هو الطول ديالو كيتسمى غو ولا ار ولا ار. كاين اللي كيرمزها غو كاين اللي كيرمزها ار، راه بحال على حسب لو بروف. الا كان كيقول لك هذه غو كتب له غو، الا كان كيقول لك ار كتب له ار. الوغ هذه هي الزاويه اللي عندنا تيتا صافي. الوغ دابا حنا بغينا اكس، القيمه د اكس اش كنديرو؟ كنديرو الاسقاط، سي سامبلومون كنديرو الاسقاط على اكس. طق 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 طق، هاد القيمه هذه هي اكس. يعني اكس اش كتساوي لنا؟ يعني اكس باش نجبدو اش كنخدمو القاعده ديال المثلث. قاعده المثلث كتقول لنا كوس تيتا شحال كتساوي لنا كوس تيتا؟ الضلع اش؟ الضلع المحايد في راه الضلع او الضلع عفوا الضلع الضلع المحاذيه، الضلع المحايد على الوتر. في راه الضلع المحايد هو هذا، ها هي كوس تيتا. الضلع المحايد هو اللي حداها على الوتر هو بي، يعني انا كتساوي كوس تيتا كتساوي لنا الضلع المحايد الضلع المحايد على الوتر، يعني اكس على غو. ها الوتر هو غو، هذا مثلث كما كتشوفوا، ها غو ها اكس ها ايكغيك صافي. الوغ يعني ان كوس، يعني ان اكس، يعني ان اكس شحال كتساوي لنا؟ الا جبنا هذا غو لهنا كتساوي لنا غو كوس تيتا، يعني داكشي اللي لقينا هنايا. نفس الحاجه بالنسبه لايكغيك، الا درنا الاسقاط بالنسبه لايكغيك ها هو طق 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 طق، تجينا هي هذه كتبان مزيان، تجينا هذه هي ايكغيك صافي. هذا هو ايكغيك، وهذا النيت راه اون باراليل مع هذا، يعني هذا ايكغيك يعني هذا هو نيت ايكغيك، يعني ان هذا هو ايكغيك هذا هو ايكغيك صافي. الوغ دابا اش كتقول لنا القاعده؟ كتقول لنا سينوس تيتا بالنسبه للمثلث، سينوس تيتا اش كتساوي؟ الضلع المقابل على الوتر، الضلع المقابل على الوتر. الوغ يعني ان ايكغيك شحال كتساوي لنا؟ الوتر فوا سينوس تيتا. هنا من جات هاد العلاقه هذه اللي كنا الا نسيتي اشنو بوزيو بالنسبه للكوردوني بولير، كتقول اون اكس كترسم الرسم ديالك وتحدد وغتلقاهم صافي. الوغ دابا نشوفوا الجاكوبين شكون هو. ها انت هو دا التعريف ديالو. الوغ حنا نديروه هنا في اكزومبل، بحال الا قلنا اكزومبل ديتيرمينون. الوغ حنا بغينا ديتيرمينون ديال الجاكوبين ديال شكون هما. اش بغينا نديرو شونجمون دو فاريابل هنايا بالنسبه اش؟ اكس بالنسبه اكس ايكغيك. لاش بغينا نديروه اكس ايكغيك؟ لاش الغو و تيتا صافي. الغو تيتا اللي عندنا هنا ها هي غو تيتا، بغينا ندير شونجمون دو فاريابل بالنسبه لغو تيتا صافي. يعني ان الجاكوبين ديال اش؟ ديال غو و تيتا، غو و تيتا سي سامبلومون ايكال كيساوي لنا هاد اللعيبه ديال ديتيرمينون. الوغ كيساوي لنا
لا ديريفي بارسيال، راك عارفين لا ديريفي بارسيال قريتوهم في الترموديناميك، ديريفي بارسيال في المات كلشي كنقراو هاد ديريفي بارسيال. ديريفي بارسيال ديال اكس بارابور ا رو، وهنا ديريفي بارسيال ديال اكس بارابور ا تيتا، وهنا ديريفي بارسيال ديال ايكغيك بارابور ا رو، وهنا ديريفي بارسيال ديال اكس بارابور ا تيتا. سي بيان. الوغ دابا اكس باش نديرو لا ديريفي بارسيال خاصو يكون عندنا واحد الفاريابل، خاصو يكون عندنا الفوق، هاد غو يكون عندنا الفوق. باش نعوضو هاد اكس نعوضو بالقيمه ديالها اللي لقينا هنايا. صافي. يعني ان الديتيرمينون ديال جاكوبين شحال كيساوي، نقادوها مزيان. الوغ كتبان لكم هاد البارتي هادي سي بيان كتبان. الوغ هاد اكس غنعوضوها بالقيمه ديالها، يعني ان الديريفي بارسيال ديال اكس شحال هو القيمه ديال اكس كتساوي لنا غو كوس تيتا على دي دو غو. وعندنا الاخرى هنايا، عندنا هنا غو اكس باش نعوضوه بغو كوس تيتا حتى هي على غو تيتا. نديرو هنا ديريفي بارسي ايكغيك فين راها هي غو سينيس، يعني غو سينيس تيتا على غو ديريفي بارسيال دو غو. وهنا ندير هنا غو سينيس تيتا. عندنا هنايا هنا ايكغيك، عفوا ايكغيك باش نعوضوها هنايا على غو تيتا. صافي. الوغ شحال كيساوي لنا؟ نقادو حنا بشويه لينا باش نفهمو اكزاكتومون واش كنديرو. دابا ديريفي بارسيال يعني ان هاد التحتاني هاد غو هذا كيتعتبر فاريابل، وداك اللي ما كاينش شكون هو تيتا كيتعتبر كونستونت. صافي. في الديريفي بارسيال نحيوها هكا. الوغ الديريفي بارسيال يعني ان هاد كوس تيتا عباره على كونستونت. علاش؟ لان تيتا كونستونت في هاد البارتي هادي، لان حنا كنديرو الديريفي بارسيال بالنسبه لغو. يعني ان شكون اللي فاريابل هنا؟ هي هاد غو. بحال قلتي الاشتقاق ديال 5 غو شحال كتساوي؟ 5 كوسينيس تيتا كونستونت. يعني انا شحال تبقاك هنا الاشتقاق ديال هذا البارتي شحال هو كوس تيتا. صافي. سي بيان. الوغ البارتي الثانيه كما كنشوفوا شكون هو الاشتقاق ديال كوسينيس تيتا، لان عندنا هنايا تيتا هي الفاريابل ولكن غو كونستونت، يعني غو كيتعتبر رقم بحال 5 بحال 6، لان عندنا هنا ديريفي بارسيال بارابور ا غو بارابور ا تيتا عفوا. يعني ان كوس تيتا شحال هو الاشتقاق ديال كوس تيتا؟ كوس تيتا هي موان سينوس. كوس تيتا هي موان سينوس، يعني غو وهو الكونستونت ما نساوش فوا اش فوا موان سينوس تيتا. صافي. الاشتقاق ديال هذا بحال قلتي 5 في واحد الكونستونت اكس او كاري شحال كيساوي لنا؟ هي 5 في 2 في اكس. اكزومبل بحال هكا. الوغ لان هاد الديريفي باسي ديال هذا ما كيساوي لناش واحد، كيساوي لنا موان سينوس تيتا. اما بالنسبه لغو الاشتقاق ديالها كيساوي واحد. داكشي علاش درنا كوس تيتا. حتى هنا الديريفي باسيال ديال هذا يعني غو فاريابل وهذا كونستونت، يعني شحال غتبقى لنا هنا؟ سينوس تيتا، لان هذا كونستونت الاشتقاق ديالو واحد كيبقى لنا هذا لي كونستونت. هذا الفاريابل هذاك الاشتقاق ديالو واحد، هذا كيبقى كونستونت. هذا الاشتقاق ديالو شحال؟ غو كونستونت كيخرج لنا يعني غو فاش في الاشتقاق ديال السينوس. الاشتقاق ديال السينوس شحال هو؟ كوس تيتا. سي سامبل هو حنا جبدناها. الوغ الديتيرمينون شكون هو الديتيرمينون؟ هو هذا في هذا ناقص هذا في هذا، هذا في هذا ناقص هذا في هذا. صافي. هذا في هذا شحال هو؟ غو كوس تيتا في كوس تيتا، يعني كوس تيتا او كاري، يعني كيساوي لنا هنايا. الوغ ناقص هذا في هذا، يعني ناقص غو سينوس مع السينوس، يعني سينوس تيتا او كاري. الناقص مع الناقص اش توقع لها؟ الزائد. اشنو كنلاحظوا ان عندهم عامل مشترك هو غو. نقدروا نعملوا بهم، يعني انه ايكال غو عامل على كوس تيتا او كاري بلس سينوس تيتا او كاري. الوغ شحال كيساوي لنا هذا؟ سينوس راه ساهل كيساوي لنا واحد في غو شحال عطاتنا؟ غو. داكشي اللي دار كتبان لكم هاد البارتي هانتو عطاتنا غو. سي بيان. الوغ نحيدو هنا نديرو هنايا ايكال غو. داكشي علاش قلنا ان الجاكوبين الديتيرمينون ديال الجاكوبين كيساوي لنا غو، يعني انه شحال كيساوي لنا الاشتقاق هنا؟ يعني انه هنايا اشنو فين راه هي، يعني ان دي دو اكس نمحيوها شي كسبنا. شحال لقينا نمحيوها شي كسبنا؟ لقينا كتساوي غو ياك
فاش كفينا البلاصه الوغ لقينا الجاكوبين ديال ديتيرمينون ديال الجاكوبين شحال كيساوي لنا. الوغ لقينا كيساوي او، يعني ان اش، يعني ان دي دو اكس دي دو ايغريك حيت ندير لو شونجمون دو فاريابل بالنسبه لو كوردوني بولير اش كيساوي لنا هاد غو هادي ديال الجاكوبين، ها هي غو نتاع الجاكوبين فوا اش فوا دي دو اي فوا دي دو في. بالنسبه لهذا بالنسبه لكوردوني شكون هما دي دو اي هما دي دو في؟ هما غو تيتا، غو تيتا، يعني انه دي دو غو فوا دي دو تيتا. سي بيان، يعني ان الكتابه ديالنا ها هي كيتكتبات. الوغ حنا برهنا على اكس باش عوضناها و ايكغيك باش عوضناها، برهنا على دي دو اكس و دي دو اي دي دو اكس و دي دو ايكغيك شحال كيساويو، قلنا كيساوي الجاكوبين في دي دو اكس دي دو ايكغيك. الوغ حنا جبدناها. الوغ هادشي اللي عندنا في هاد البارتي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق، نتمنى انكم فهمتوا كيفاش اننا درنا شونجمون دو ان شونجمون بالنسبه لو كوردوني بولير. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نديرو فيه ابليكاسيون بالنسبه لهادشي اللي شرحنا. غادي نديرو واحد الاكزومبل اللي غادي ابليكي لنا هادشي اللي شرحنا، وغادي نديرو كيفاش نجبدو لي بورن بالنسبه لهاد لو كوردوني بولير. قبل بعدا ما نديرو بعدا، قبل بعدا ندير واحد التذكير بسيط قبل ما ننساو بسيطه بالنسبه لهاد لو كوردوني بولير هادو. اشنو عندنا؟ نحيدو هاد اكس و ايكغيك. الو اش كتكون عندنا هنايا؟ تيتا شحال كتساوي في هاد اللحظه هادي، في هاد اللحظه هادي ديال اكس؟ الا جينا نسدو هكا كتساوي تيتا كتساوي لنا صفر صافي. الوغ حيت كيجي لهنا شحال تيتا تتولي لنا هنايا؟ تيتا شحال تولي لنا؟ المهم هذا باش نقدروا نجبدوا في السؤال الجاي هو بي الى جوجو في السؤال في الفيديو الثاني نقدروا نجبدوا لي بول ديالنا. الوغ شوف معنا، الا كان عندنا تيتا كيساوي لنا صفر في هذه اللحظه وعندنا تيتا كيساوي لنا بي، يعني هنايا نزيدو نطولوا هكا، يعني تيتا شحال تساوي لنا هنايا؟ تساوي لنا بي صافي. تيتا تساوي لنا بي الا دار بحال هكا. الوغ الا نزل بحال هكا نديرو هكا، يعني تيتا شحال تساوي لنا هنايا حيت تجي الدور هكا، يعني بي بلس بي سور دو، يعني 3 بي سور دو. شي سي سامبل. ولا عاود رجع لهنايا، يعني تيتا شحال كتساوي لنا 2 بي. يعني نورمالمون تيتا اش كتكون؟ تيتا هذه مهمه بزاف، تيتا كتكون محصوره ما بين صفر واش و 2 بي. هذه مهمه بزاف ياك، حنا استنتجناها غير من هذا الرسم هذا. واش اخر؟ وان غو في غو اشنو كيكون؟ كيكون ستريكتومون بوزيتيف صافي، اكبر او يساوي صفر. يعني ان غو كيكون موجب و تيتا كتكون محصوره ما بين 0 و 2 بي. وحاجه اخرى اللي كنحتاجوها بزاف وهو اكس او كاري بلس ايغريك او كاري كيساوي لنا غو او كاري. يمكن غو او كاري، غو او كاري. علاش غنبرهن؟ واش غو او كاري ولا غو او كاري؟ حنا نخدموها كاع باش نفهمو. الوغ اكس او كاري شحال عطينا؟ اكس شحال كتساوي؟ كتساوي لنا غو او كاري كوس تيتا او كاري صافي. ها اكس كتساوي لنا غو كوس تيتا، حنا عوضنا درنا لها او كاري او كاري زائد ايغريك حتى هي نديروها او كاري، يعني غو او كاري سينوس تيتا او كاري. الوغ اشنو غنديرو؟ شكون اللي عامل مشترك؟ هو غو او كاري، يعني كيساوي لنا غو او كاري عامل لا كوس تيتا او كاري بلس سينوس تيتا او كاري. قلنا ان هذا كيساوي لنا ان في هذا، يعني انه غو او كاري، يعني غو او كاري، يعني اكس او كاري. نمحيو هادشي قدامنا، يعني ان اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري كيساوي لنا غو او كاري. حتى هادي مهمه بزاف. الوغ هاد الثلاثه هادو مهمين بزاف. في البارتي الثانيه ان شاء الله فينا نديرو اكزيرسيس باش اننا نابليكيو هادشي اللي فهمنا. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نابليكيو هادشي في واحد الاكزومبل. نتلاقاو في فيديو جديد.